ارواح نستغلوا الفواكه اللي راهي دايرة حاله في الاسواق ونخدموا بها اروع عصير رمضاني بنين منعش ويبرد على القلب بعد نهار كامل تاع صيام. ديروا حفظ للفيديو وارواحوا نبداو نخدموه مع بعض. عندي لهنا كاس تاع عصير ليمون مبشور تاع ليمونه، ندير غير القشرة الصفراء هذيك بلا ما نلحق للبيضه هكا باش العصير تاعي ما يجينيش مر. كي نكمل نحي كامل المبشور هذاك نضيف كمية تاع الفراوله اللي كنت قطعتها، حبيبه تاع البنان، وعلبة تاع ياغورت بذوق البنان او الفراوله كيما حبيتو، وفنجان تاع السكر. انا درت فنجان جاني هذاك هو في الكمية هذه، يعني الا حبيتو قل ولا كثر تولي ليكم. وعندي نص لتر تاع الماء، وباش نرحيهم جبت هاد le blender اللي كنت جبته من عند la marque Elite 99، c'est une marque algérienne، عندهم بزاف المنتجات في الاسواق الجزائرية. انا جبت هاد المنتج اللي جاي bras mixeur و bras fouet في وقت واحد، يعني في روبو واحد حين تربحوا deux robots. بزاف هايل، جاي يرحي très bien. دوكا اليوم جربت معكم le bras mixeur، والمرة الجاية نجرب معكم le bras fouet. هنا رحيت به كامل الفواكه تاعي، فيه واحد l'option turbo يرحي تمتم ويرحي مليح ما يخلي لكم حتى قشرة. رحيت به كامل الفواكه هذوك. بعد ما كملت رحيتهم رحت حطيتهم في قرعه وزدت خليتهم يبردوا مليح. شوفوا هذا قد ما يبرد راح يجي بنين وهايل. نخليه يبرد ونقدمه مع الفطور ولا مع السحور. واش نقول لكم، بنين مغذي هايل صحي. نتمنى ديروا حفظ للفيديو، تجربوه وتبعتوا لي التطبيقات ديالكم، وصحة فطوركم.